كفو والله، والله كفو قسم بالله. أخير. هذا بوليفارد سيتي يا ابو. ها هنا ما ادري، احس راح نغير نقدم شوي. قدم الله يسعدكم، لا احد يوقف على المسارات. احول ذول مضيعين بنتها، مدري ولدها. فيه سكيورتي ما يحتاج صراخ يعني، بس ما ادري يعني، يمكن انا اقول لاني ماني موقفهم، بس يمكن لو موقفهم يمكن بصير العب من كذا. ها هذا بوليفارد الرياض سيتي. اي والله، الله اكبر الله اكبر. حلوة هذه، اروح اشوف حصلة ولا. حلوة هذه. الزحمة كلها هنا، نروح للزحمة. يعني تفضل يعني، شوف يدورون حمود عندي هنا بالكومنت، تستهبلون انتم. سكتوا شكلهم لقوه. يلا خلنا ندرع. فنجان قهوة، صبولي من الكبير ولي من الدلة، البنا الاشقر داور راس فنجاله. فنجال يا حبيبنا. هذه وش تسوي هذه؟ الظاهر انه هذا تشوفون البيت. سدو. اوكي. هنا وش قاعدين يسوون؟ حرف مكتوب فوق خياطة. هنا سدو. وشي؟ كروشيه؟ وش كروشيه هذا؟ تعرفون الكروشيه وش هذا؟ اللي عنده هلا اخوه هذا ما ادري من يوم واقف جنبه. ايش رايك؟ هذه الله شلون هذه فرش الاولين. معليش طلع مفراش. اكتشفت اني فلسفة يا اخوان. يا حليل. انشرة.